كل النوافذ مغلقة، أوصدت بقيود من حديد، لا هواء ولا حتى نسمات عابرة. اختناق اختناق، فعلى ضفافك يا بحر تمنيت الوقوف، هناك بعيدا عن ضوضاء المدينة، بعيدا عن كل القيود، لأبحر معك يا بحر وأخبرك عن كل ما احتواه ذلك القلب من آهات وحنين وشوق وألم. سأبوح لك بكل شيء، نعم بكل شيء، عن أيامي وأحلامي وأمنياتي وألمي وحزني، عن أيامي التي بدت شبيهة ببعض، أفتش عن الربيع فيها لم يزهر بعد، أعلن الجفاف، وهل ستمطر الأمنيات، وهل الأحلام ستتحقق؟ أماه أين ذلك البحر؟ أسمع أمواجه بقربي، أسمعها ولكن أشبه بالسراب. أماه خبري ذلك البحر أني أحن إليه، أحن لأمواجه، أحن لذكرياته، لأيامه الهادئة. أدركت بأني تائهة، تائهة في خطاي، ولكن لا يأس مع الحياة، فالله وعد الصابرين خيرا. يا الله، أحتاج صبرا يملأ قلبي، أحتاج مطرا ينعش أيامي ويطفي لوعة الحنين، أشتاق لفرح يملأ جنبات ذلك القلب. يا الله، أرزق ذلك القلب بالفرح، فثقتي بأنك معي تكفيني يا رب. بقلم أنوار.